السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناة شهوات ايناس مع وصفه جديدة وفيديو جديد. الوصفة ديال اليوم وهي عبارة عن حلوة للعيد، كتجي راقية في المنظر وكتجي هشيشه، مقادير بسيطة. خليكم مع المقادير وطريقه ديال التحضير. بالنسبة لهاد الحلوة غادي نحتاجو 250 غرام ديال الزبدة، ممكن نستعملوا الزبدة النباتية اولا المارغرين الخاص بالحلويات. عندي هنايا 700 غرام ديال الدقيق الابيض، عندي كيس ديال la vanille وكيس ديال الخميره، عندي كاس ديال اللوز اللي مطحون بالقشور ديالو، وعندنا كاس ديال السكر الصقيل، كاس لاروب ديال الزيت النباتية، وهنايا عندي بيضة كاملة واصفر، عندي 3 المعالق ديال النشا. اذا نبداو على بركة الله. واحد القبيصه ديال الملح اللي غادي نضيفوها من بعد. غادي ناخذوا هذه الكمية ديال الزبدة اللي عندنا صافي باش غادي نخدموها مع السكر. يمكن لكم تعوضوا السكر الصقيل بالسكر العادي، فقط طحنوه شي شوية صافي. وغادي نخدمو مزيان الزبدة ديالنا حتى ترجع على شكل pommade. من بعد غادي نزيدو هاد الكيس ديال la vanille، وغادي نزيدو قبيصه ديال الملح وصافي. غادي نخدموها مزيان. غادي نزيدو دابا الزيت، صافي. غادي نزيدو البيض، قلنا بيضة كاملة واصفر. من بعد غادي نزيدو كاس ديال اللوز قلنا طحناه بالقشور ديالو، يمكن لكم تعوضوه بالكاوكاو. غنزيدو النشا، قلنا 3 المعالق كبار. ودابا غادي نبداو نزيدو الدقيق شوية بشوية حتى يتجمع لينا العجين. دائما الدقيق نخدموه غير شوية بشوية، ما نزيدوش الكمية كاملة في دقه واحدة. نزيدو هاد الكيس ديال الخميره، صافي غادي نجمعوا العجين ديالنا. صافي بعد ما كنجمعوا العجين، بالنسبة للدقيق راه كتبقى لي même pas واحد 2 معالق، لان ما خصناش نقصحوها. صافي ملي كنجمعوا العجين ديالنا هانتوما كيتكور ما كيتلصقش. دابا غادي ندوزو باش نطلقوه. صافي كنجيب واحد 2 الوريقات ديال ورق الطبخ هما اللي غادي نطلق عليهم. من بعد انا العجين ديالي الا طلقتو كورتو على 3 د الكويرات ودرتو في بلاستيك باش ما ينشفش. دابا الحال شوية سخون. صافي وغادي نطلقوا العجين ديالنا. صافي وغادي نبداو نطلقوا العجين. بنتي راه كتعاود الهضرة اللي كنقولها كتعاود. ما غاديش نرققوه بحال اللي كنرققو الصابلي. صافي بعد ما كنطلقوا العجين ديالنا قلنا اننا ما نرققوهش. صافي غادي ناخذوا اي قطعه عندنا، انا غادي نستعمل هذه. صافي نبداو نقطعوا العجين ديالنا. صافي نبداو نستفو العجين ديالنا.